الكويت كانت محتقنة لمدة 3 سنوات ونص. اليوم هؤلاء الأبطال حاربوا الفساد في السنوات الماضية، وكان هذا الحكم، فبالتالي كل الشعب الكويتي بكل أطيافه كان متضامن، ويعتقد كل بيت كويتي أن مشكلة المهجرين في تركيا لا تعنيهم فقط، تعني كل بيت كويتي. لذلك شفنا اليوم الفرحة في كل البيوت، يمكن حتى البعض من اختلف معاهم سياسيا، لكن اليوم فرحة واليوم عيد من أعياد الكويت، وبإذن الله تكتمل أفراحنا وأفراح أهل الكويت بعودة جميع المهجرين إن شاء الله. أقول سمو الأمير ما قصر على العفو الخاص، والله يجزاه خير عنا وعن جميع أهل الكويت، وإن شاء الله يعني نترقب في الأيام القادمة أن البقية إن شاء الله يصدر عنهم عفو خاص، وتكون هناك صفحة جديدة. والشعب الكويتي شعب وفي، يعني اليوم ما تخلى عن الإخوان في تركيا لمدة 3 سنوات ونص، واليوم شفناهم، يعني اليوم شفنا ديوان مبارك الوعلان، يعني جميع أهل الكويت يتوافدون عليه، ديوان جمعان الحربش، جميع أهل الكويت قاعد يتوافدون عليه بكل أطيافهم يباركون له، لأن هذه فرحة للجميع. وبكرة بإذن الله راح يكون هناك في ديوان سالم النملان في جابر العلي، وديوان خالد الطاحوس في العقيلة، وديوان مسلم البراك في الأندلس. أعتقد اليوم فرحة كبيرة، يعني لو الواحد بيتكلم ما يقدر يوصفها إلا أنها فرحة كبيرة، كأنها من أعياد الوطنية صراحة.